حبه، يعني لا اخابر إيه داعم ولا اكيد شيء. والله، حتى انا ماني مخبر احد والله. ممنوع تدعم نفسك. واقسم بالله يا صفاء بذمتي انا ولا مرة سويتها بحياتي. كفو منك خالد، كفو منك. خلص، اليوم ب 12. بس تكفى صفاء، لا قول. تنسى المحكمة اليوم حق بيرو وهي وضاح. هو بعد انا راح اسوي له من شمل مال البسطيه، اليوم رجع ميرو، يعني اليوم احاكمه. إيه. قولي ليش؟ ليش؟ انت من القوانين البسطيه ما في احد من البسطيه يصعد مع بنت من العراق، صح ولا؟ ممنوع. إيه. بيرو صعد. اه. إيه. اسالكم. عندك دليل؟ ايه. اسالكم. دقيقه، ايش وقت اللاحيه؟ ايش وقت؟ وانت كنت امس او قبل امس يوم فوزتك عليها بعد. معود، هاي حميده تركيه. لا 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 لا. صعد وضاح، مو طالب قيس سنفور. ما اشوفه والله، ما لا. اشوفه. لا، ملاحي، هاي تركيه حميده، مو عراقية. لا، اذا حميده مو عراقية ملاحي. لا لا لا، اسال ال comment، اسال ال comment، هو راح يقول لك. والله ما اشوفه. انت تدري لو يصعد عراقية يدزوا لي 1000 فيديو. لا لا لا، هي مو عراقية قبل. السلام عليكم. السلام. ليش تحكون على القائد؟ حجي سنفور، شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي والله. شلونك يا غاتي؟ مشتاقين عيوني. هسه وضاح، سمعت الحكم؟ والله القيادة، استاذ ملاحي، القيادة ما جتي، احنا انتخابات وديمقراطيين. حكم هذا حبيبي. القيادة جتي من الشعب، من الانتخابات. والشعب همتين راح يقول لك يأيد ملاحي على هذا الحكم. والله القيادة يبي لها شخصية مثل ما يقولون بالكويت. احنا موجود. المهاجر ما عنده شخصية. وقف وقف وقف، انت شخصيتي ايش؟ قضيت علينا كله غلط وفشاير، شو شخصيتي ايش انت؟ معود. انت ثلاث مرات اللي تذبح نفسك من وراي علي الرئيس. خرب رحم امك وخرب رحم لا. أبوك. لا. لا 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 لا. لا لا لا. cut cut cut. نزله نزله نزله. شوف شاي شنو هاي، ترى والله العظيم شغلتكم هاي، ولا الضيف يمنا جاي ولا واحد الضيف. نقص هذا علي الرئيس. ماكو نقص. عيب والله، عيب والله عيب. واحدة مو شريفه. شباب، مو لايفنا هذا، هذا مو لايفنا، مو لايفنا، ولا الضيف يمنا ولا الضيف شنو السالفة؟ ما ادري، هذا علي الرئيس مريض، والله مريض. انا من ابغى اصير كذي. بس هي غلط غلط، شنو السالفة؟ وين ما غلط غلط، عيب. انت يوم محترمين صديق كذي، يوم محترم، خلك يوم. شلونك حجي سنفور؟ هسه ما افتهمنا صفاء، يعني هاي هي الساعة 12. حبيبي، اليوم توني قاعد من النوم. اليوم نصعد، اليوم من نفتح اذا ملاحي موجود نتواصل وياه. خرب ابليسكم الجواب، لا خليتونا نفتهم موعد، لا خليتونا. هذا علي الرئيس شنو مو قاعد يشوف الولد ضيف وحجي سنفور يعني شنو قاعد يغلط على اساس بالبسطيه احنا شنو؟ يلا يلا عم، على كيفكم على كيفكم، ما صار عود شيء. يريد يطش، عود يريد يطش. ذاك اليوم راد يذبح نفسه ولزمنا وراها ضرب نفسه بالسكين. وضح، هذا ال live بالعراق، اسمعني، بالعراق، واي غلطه محسوبة، اي غلطه محسوبة، فاتركوها. لا ادري ادري. عافية، هذا رحمه على الولد. الساعة 12. ملاحي خالو، ملاحي خالو، نعتذر من عندك واسفين لانه صارت شغله، فعلى موعدنا ب 12. صفاء ما راح يفتح ب 12. تفضل تفضل، يم صفاء. والعب.